اهلا بكم. معنا حارس المنتخب المغربي ياسين بونو. اهلا بك ياسين، مرحبا بك في الدوحه. كيف ممكن توصف لنا الاجواء، اجواء الاقامه واجواء التدريب وحتى اهداف المنتخب في هذه الكاس العالميه؟ الحمد لله، أجواء جيدة. اليوم كاع الدراري تجمعوا. آه، الدراري يعني عازمين باش يديروا واحد النتيجة كبيرة إن شاء الله في هاد كأس العالم. وهادشي اللي كاين، نحضروا هاد السيمانة مزيان باش نوصلوا الماتش الأول يعني في المستوى. دائما ما كان الحديث في السنوات الاخيره عن اجواء غير صحيه في المنتخب المغربي. الان مع قدوم وليد الركراكي، مع قدوم كل اللاعبين الذين كانوا مستبعدين، كيف يمكن ان تصف هذه الاجواء؟ الحمد لله، يعني أجواء مزيانة. مجموعة كتعيش مزيان. كاين مؤهلات كبيرة، يعني موهبات كبيرة في المنتخب الوطني. هادشي اللي كاين، فخصنا نحضروا مزيان هاد السيمانة باش نوصلوا لهاد المقابلة الأولى اللي غتكون حاسمة. باش نحاولوا نقدموا واحد الأداء اللي يخلينا يعني تكون واحد النتيجة إيجابية، وهادشي اللي كاين. سؤال أخير، على الورق يعتبر المنتخب المغربي غير مرشح، أقول على الورق. هل أنتم في أنفسكم تثقون بقدرتكم على تجاوز بلجيكا، كرواتيا، كندا؟ احنا ما كناش كنثيقوا في انفسنا، ما في كاع يعني نجيو هنايا. كما كتعرف كرة القدم، فهي 90 دقيقة، أي حاجة تقدر تطرا. وكما قلت لك غنحضروا يعني مزيان هاد السيمانة، والمقابلات غادي تلعبوا على جزئيات صغار، وحنا غادي نحاولوا نكونوا مركزين يعني 100% باش هاد الجزئيات يكونوا في صالحنا حنا. وهادشي اللي كاين، كتبقى كرة القدم. كل التوفيق إن شاء الله. شكرا جزيلا. شكرا.